هادوما كاع هذا milieu pourri، وكاين اللي عجب في هذا البالون وفي فرونس، وهذه ما راهيش في الحراش، راهي partout. كاين les équipes من ومن. شوف انا، شوف، جيب des joueurs les équipes سقسوهم، اقسم بالله غير كاين اللي ب 200,000 يبدلوهم، وكاين حتى الطبه تاع l'équipe حاشاك هو اللي يبول في بلاصة ال joueur، اقسم بالله ثلاث. وهذه الجزائر كاع على بالهم بها.